السلام عليكم. كل سنة وانتم طيبين ومبروك لمنتخب مصر، منتخب الأهلي، منتخب حمزة عبد الكريم، الفوز على منتخب روسيا الشقيق 1-0. وبعزي اخواتنا في الوطن القلة اللي كانت بتشجع منتخب روسيا وبيشجعوا كمان ستات وبنات روسيا في المدرجات. انا بقى هنواصل معاكم سلسلة كشف الفضايح والفساد في الحقبة الزمنية. سؤال وجيه فعلا. ال 800 مليون دول فين؟ راحوا فين؟ دلوقتي الارض انسحبت، مفيش مباني، كنتوا بتبيعوا الهوا ومفيش وحدات، اللي انتوا خدتوا الفلوس على حسابها. فين ال 800 مليون؟ دلوقتي يا جماعة أزمة الإيقاف القيد بتاع الزمالك عاملة 6 مليون و850 ألف دولار، يعني بالميت كده مثلا حوالي 300-400 مليون جنيه. وعاملين أزمة كبيرة وأبليكيشن النصبايا وسلف والزمالك وإيقاف قيد وهنحاول وقبل شهر 6 وقبل شهر 7، وهيصة كبيرة سيادتك عشان يسدوا ال 300-400 مليون جنيه. أيوة، بس السؤال هم ال 800 مليون جنيه فين؟ سدوهم ولا ازاي؟ طب لما لو انتوا سددتوهم صحيح للناس اللي انتوا خدتوهم منهم 800 مليون جنيه، طب دلوقتي مش عارفين تسدوا 300-400 مليون جنيه؟ هتقول لي طب ما هم كانوا موجودين. لا، ده الراجل نفسه قال في اللقاء ده، نفسه قال ان اتصرفوا، خدنا الفلوس اتصرفوا، سددنا جزء من المستحقات وسددنا مش عارف اللعيبه ايه وفروع ايه وانشاءات ايه، يعني ال 800 مليون بح. طب رجعوهم ازاي ولا ما ترجعوش للشركات والبنوك اللي خدوها منه على حس الارض اللي اتسحبت واللي قعدوا يعيطوا عليها شويه في بدايه الموسم وكل حاجه يقول لك سبب الارض. طيب يا سيدي لو انتوا رجعتوهم، انتوا ناس محترمين ورجعتوهم، طب لما انتوا قادرين ترجعوا 800 مليون عاملين ليه هيصة على 300-400 مليون جنيه بتوع ايقاف القيد؟ ولا الموضوع فيه ان وليه الدولة ما حققتش في موضوع ال 800 مليون جنيه اللي راحوا فين؟ استاذة سهام بتسأل هم فين ال 800 مليون؟ راحوا فين ال 800 مليون؟ طيب عايزين نعرف. ولا الدولة سكتت على ال 800 مليون؟ انتوا كنتوا بتتهموا اتهامات فظيعة لمرتضى منصور مثلا، يعني انا مش بدافع عنه، هو الراجل له محاسن ومساوئ كتير وله مشاكل كتير مع ناس كتير ومنهم ناس من الاهلي ومنهم الكابتن الخطيب، ولكن خلينا نكون واضحين. انتوا طلعتوا فيه القطط الفطسانة والراجل تمام. انتوا بقى لما مسكتوا النادي عملتوا ايه؟ فين ال 800 مليون؟ وايقافات القيد دي بقى كلها 99.9 منها في عهد المجلس الحالي. فيش ايقاف قيد الا في رجال ساسي اللي انتوا قلتوا ده المستشار تركي الشيخ بعت الفلوس واحنا سددناها من خزينة النادي. مش كده قال امين الصندوق اللي انا جبت لكم الفيديو اللي فاتوا بتاعهم هاني شكري؟ قال لك سددنا مستحقات ساسي من خزينة النادي. طب ازاي سددتوها؟ وازاي الراجل بيطلب 550 ألف دولار وجاي عليكم ايقاف قيد منه ومش عايز يقسط، عايز الفلوس كاش؟ وارجع اسأل السؤال الجوهري، ال 800 مليون فين؟ عايزين نعرف. هل الدولة سكتت على ال 800 مليون؟ هل الناس اصحاب الشركات والبنوك اللي ادوكم ال 800 مليون على حس الارض سامحوا فيهم؟ يعني قال لك خلاص مسامحين الزمالك، يعني اصل هتاخد ايش؟ ياخد الريح من البلاط، هيشتكيك بالنصب، ما انت معكش حاجه. ففي مثل كده يقول لك لما يلاقي واحد بايظ كده ما معهوش مش هيدفع، يقول لك انا هقوم محامي واعمل او في الاخر هاخد ايه؟ ايش؟ ياخد الريح من البلاط. حلو النصب حلو جميل خالص. طيب لكن طبعا مع الاتحاد الدولي ومع الفيفا مفيش حاجه اسمها نصب. طيب وابلكيشن وتبرع ولو بجنيه والاخر يقول لك فكنا قضيتين فكنا 3، وتخش على موقع الاتحاد الدولي تلاقي مفيش حاجه اتفكت، هم القضيتين اللي ثمنهم 30 ألف دولار وانتهى. يقول لك انت بتستهبل، انت ما بتفهمش حاجه، امال ايه؟
ده اجازه العيد. طب لما هو اجازه العيد امال انتوا فكتوهم ازاي لما هو اجازه العيد؟ المشكله انك لما تيجي تتفاهم مع واحد زملكاوي تقول له في عندك واحد اتنين تلاته، ففي معلومه دي والمعلومه دي والمعلومه دي، هو بقى ما يردش عليك بمعلومه تانية، يعني ما يقولكش لا انت معلوماتك غلط عشان في كذا كذا، لا، امال يرد عليك ازاي؟ هو مش عندوش حاجه يرد بيها، يقوم يعمل، يقوم يشتم، يقول لك امك وابوك واخوك وعمك يا ابن 60 في 70، اصل ما عندوش حاجه يرد بيها. هو مش عايزك تتكلم، مش عايزك تفتح سيره الموضوع ده خالص، ما تجيبش سيره الزمالك ولا ديون الزمالك ولا الفلوس بتاعت الزمالك ولا قضايا الزمالك ولا الدوله اللي تزملكت تماما، لا ما تجيبش سيره حاجه، روح اتكلم على الاهلي. يقول لك شوف اللعيبه بتاعتك، شوف الاهلي، ايوه فين؟ ما ردش عليك، لكن هو رد جوهري على الكلام اللي انت بتقوله؟ لا. طب بزيره ما بعتلكوش النهارده خطاب يطالب فيه بكامل مستحقاته؟ قال له روح بقى كده ناحيه المدرجات وافقع لهم واحده فاموس، واللي كان بيبوس التيشيرت وبيقطع الناس ما طلبش بمستحقاته؟ ولا انتوا هتقولوا عليه جعان ويطلع واحد يكذب؟ بزيره راح اجازه، الراجل الدوري خلص، الموسم خلص، نزل بلده اجازه، وبعت لهم جواب من هناك قال لهم انا عايز فلوس كامله. ما هو اصلا النادي بتاعه رفض يقسط قيمه باقي المستحقات، الدفع كاش، مفيش حاجه اسمها تسويه لما اخد كامل فلوس، وصراحه عنده حق. وهو انا دلوقتي بيقول لك انا جربتك 100 مره، افتكر لك ايه يا بصره وكل عضه بدمعه؟ ما انت خلفته معاه 100 مره ومفيش اي واحد صدقته معاه في ميعاده. يقوم يعمل ايه بقى؟ لا، ياخد مستحقاته كامله بزيره، زي ما بقول لك كده. فانت يا حبيبي لما تيجي عايز تتكلم عن الاهلي ما يبقاش انت بيتك من ازاز وتروح تحدف الناس بالطوب. احنا ميزانيه النادي الاهلي فيها زياده، فيها نقص، فيها، لكن كل حاجه واضحه بالمليم، في رقابه، في شفافيه. لكن احنا عايزين برضو في النهايه نسال السؤال الجوهري، ال 800 مليون دول فين؟